قناة سكولا طب. إذا سي المات بريمير اني كوليج. اليوم اون فا فيغ 3 اكزرسيس 12 13 14 والباج ديالنا اللي هي 116. اذا تبعوا معنا باش تفهموا مزيان اللي ما فهموش. اذا نحاولوا اننا نديروا المفيد المختصر اللي معروف بها سكويلا طب. اذا نمشيو نحلوا هاد التمرين نقراو اونصومبل. اذا درنا غير لايك تحفيزي، لايك تحفيزي. اذا الاكزرسيس 12 قالوا لنا reproduire la figure ci-dessus en respectant les index. اذا لي زاندكس هما شنو هما هادو؟ هما لي ميزور، هما 6 6 سنتيمتر، 4 سنتيمتر، هنا قائمة زاوية، هنا زاوية قائمة، هنا زاوية قائمة، هنا زاوية قائمة. هادو هما اللي كيتسماو لي زاندكس، هما التعليمات او التعليمات. اذا ثانيا ساشون كو بي اش بي بي اش دي اش عفوا ماشي بي مي راه دي. اذا دي اش باراليل بيكا، دي اش هو هذا باراليل بيكا يعني موازي مع البيكا. اذا هذا هو المعطى اللي عطانا. قالوا لنا السؤال هي كيلي لا ناتور دو تريونغل بي كاسي، بي كا سي. اذا هاد المثلث شنو هي لا ناتور ديالو؟ اذا نعاودوا نرسموا الشكل. تبعوا معايا، انا نعطيكم المراحل واخا انا ما عنديش الادوات، نتوما عندكم الادوات غديروا هذاك الشيء اللي قلت لكم. اذا ما تنساش انك تبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك وتكون من اول المشاركين على قناه سكولا توب الا بغيتي تستافد من الدروس. اذا غنبداو نرسمو. اذا كنلاحظ بان ا بي سي دي هو مستطيل. اذا غنحاول نرسم مستطيل اللي عنده العرض ديالو 4 والطول ديالو 6 سنتيمتر. اذا المراحل باش كنرسم مستطيل راه سي تري فاسيل. اذا شنو كندير؟ كندير واحد القطعه اولا، ها هي القطعه 6 سنتيمتر. من بعد كندير واحد القطعه اللي هي بيربونديكولير عموديه عليها. اذا المستقيم اللي غيكون عمودي على هاد القطعه، عمودي كيشكل معاه زاويه قائمه. اذا غادي نحسبو بالمسطره 4 سنتيمتر ونحدو القطعه ديالنا. اذا 4 سنتيمتر وكنحدد القطعه ديالي. اذا انا رسمت الطول ورسمت العرض، يعني نفس الطريقه اللي درت غادي نرسم البيربونديكولير على لو بوين والمار من هاد النقطه. فوالا. اذا ها هو العمودي والمار من نفس النقطة كيشكل لي زاوية قائمة. اذا من هنا لهنا عندي 6. غادي نحدد النقطة ديالي اللي هي 6 سنتيمتر. اولا غادي نجي وغادي نرسم عاوتاني البيربونديكولير والمار من هذه النقطة باش يعطيني التقاطع ديالي مزيان. اذا نرسم عاوتاني العمودي وغيعطيني التقاطع ونحصل على المستقيم ديالي. جيد. اذا نحاول انني افاسي الخطوط اخرين. اذا من بعد ما رسمنا المستطيل ديالنا اللي هو ا بي سي تي، اذا كنلاحظ غنمشي نشوف الشكل ديالي باش نشوف التتمه. اذا انطلاقا في الشكل ديالي كنلاحظ بان عندي واحد القطر هنايا هو ا سي منقط. اذا غادي نرسمو القطر ديالنا ا سي. اذا القطر ا سي ديالنا منقط احنا رسمناه. من بعد غادي نديرو البيربونديكولير. من بعد غنديرو البيربونديكولير اللي هو دي اش على ا سي، يعني كيشكل مع واحد الزاويه قائمه. اذا نديرو العمودي والمار من نقطه دي. اذا باش نرسم العمودي كنضرب هنا وكنضرب على القطعه وكيعطيني المستقيم العمودي المار من النقطه. اذا نحاول انني نتراسي المستقيم ديالي. اذا حنا رسمنا البيربونديكولير على اسي في النقطه اش. اذا هما شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا في المعطيات بان عندنا دي اش مالو موازي موازي البي كا. اذا باش نرسم الموازي عندي هو خصني نرسم العمودي على العمودي. اذا عندي هذا المستقيم اسي عمودي على دي اش. اذا غنرسم العمودي عليه والمار من نقطة بي. اذا العمودي عليه على اسي والمار من بي كيتقاطع مع اسي في النقطة كا. اذا هنا انا انتهيت من الرسم ديالي. دابا غنمشي نجاوب على السؤال ديالي اللي هو اش قالوا لي نعطي طبيعة ديال هاد المثلث اللي هو بي كا سي. اذا هذا المثلث اللي لونت بالازرق شنو هي الطبيعه ديالو؟ اذا هادشي اللي غادي نبرهنو عليه. اذا السؤال الثاني ديالنا قالوا لنا ساشون كو دي اش مالو موازي لبيكا. اذا هذا هو المعطى اللي عندنا باش نبينو البيكا. اذا شنو الطبيعه ديالو؟ اذا شنو كنلاحظوا؟ اذا انطلاقا من الشكل عندنا دي. اذا عندنا المستقيم دي اش مالو عمودي على ايش؟ على اسي. علاش؟ لانه كيشكل معاه واحد الزاويه اللي هي قائمه. اذا هي هذه الزاويه قائمه. وعندنا عاوتاني الدي اش مالو مال دي اش؟ قول لي.
هدر مال دي اش مالو مع بيكا. هدر متوازيان. اذا هو بيكا متوازيين. علاش؟ حيت عطاوها لينا في المعطيات. شنو غنستنتجو هنا؟ دونك شنو ان شنو كما كتقول لي القاعده، مستقيم عمودي على مستقيم ومتوازي مع مستقيم، اذا فهو عمودي على نفس المستقيم. دونك غيكون عندنا بان بيكا مالو مال هاد البيكا عمودي على اسي. صافي. اذا عمودي على اسي. مزيان. وبما ان بيكا هو احد الاطراف، بيكا هو احد الاطراف ديال المستقيم ديال التريونغل ديالنا، احد الاطراف ديال التريونغل بيكا سي، تريونغل بي كا سي. الوغ لا ناتور ديالو شنو هو؟ تريونغل ياش؟ قول شنو الطبيعه ديالو تريونغل؟ مالو؟ ها ريكتانغل. ريكتانغل. ريكتانغل فين؟ في كيل بوين؟ في كا. ريكتانغل في لو كا. اذا هذا هو ليكزارسيس 12. نمشيو ليكزارسيس 3 13. اذا اكزرسيس نيميرو 13 سي سور لا فيغور سي دوسو. اذا في هاد الاشكال اللي تحت عندنا L2 L1 باراليل L2. L1 هو هذا اللي بالازرق باراليل L2 باراليل L3. اذا هاد الزرق كاملين مالهم باراليل. وعندني دي 1 ها هو دي مالو بيربونديكولار على L. اذا هو عمودي على L. اي دلتا بيربونديكولار على L3. اذا دلتا عمودي على L3، دي عمودي على L2، والمستقيما L1 L2 L3 متوازيين. اذا غوبرودوير لا فيغور. اذا نعاودو نرسمو لا فيغور مونطري كو دلتا كيوازي دي. اذا نبين نمشيو اسيدي نرسمو هاد الشكل هذا. كيفاش كنرسمو الموازي؟ راه حنا قرينا هاد الشيء في الخامس كيفاش نرسمو الموازي. اذا غادي نحاولو اننا نرسمو المستقيم الاول اللي هو L1. اذا L1 غادي نرسموه محمد. اذا عندي هنا L1. غادي نرسم الموازي ديالو. الا بغيت نرسم الموازي ديال L1 اش كندير؟ كندير العمودي على العمودي. اذا نحاول ندير العمودي على العمودي، يعني تشدوا المثلث تديروا العمودي وعاد ترسموا العمودي باش نديروا L2. اذا كنرسموا العمودي عليه هو هذا العمودي، انا درت ليه بالنقاط. اذا العمودي على العمودي فوالا. وهاد النقطه هذه اللي درت هنا هي اللي غيكون فيها المستقيم العمودي على هذا اللي منقط واللي هو L2. اذا العمودي عليه على ال L2 والمر من هذه النقطة. إذا هذا هو المستقيم L2. إذا غنطراسيه. إذا هذا هو المستقيم L2. مزيان. إذا هذا L2. وقالوا لنا في الشكل أن تا L3 مالو تا هو بيربونديكولار. إذا نحاول تا هو رسم L3 بيربونديكولار على هذا المستقيم اللي هو مالو بيربونديكولار على المستقيمين الآخرين باش نحصل على الموازي. إذا هذا المستقيم L3. فوالا. إذا حنا رسمنا ثلاثة المستقيمات متوازيين. كما كتلاحظوا حنا رسمنا المستقيم دي، ولكن رسمناه غير بالفن. هذا هو المستقيم دي مالو عمودي على L2. اذا المستقيم دي كيشكل واحد الزاويه قائمه مع L2. مفهوم؟ اذا هذا المستقيم دي. غنحاول نطراسيه باش نبين لكم ونخلي النقاط باش تعرفوا بان المستقيم دي راه طويل. اذا دابا غنرسموا المستقيم دلتا اللي عمودي على L3. اذا المستقيم دلتا عمودي على L3 اللي هو هذا بالازرق. اذا هنايا المستقيم قلنا مالو مستقيم دلتا. اذا هذا هو المستقيم دلتا. مزيان. اذا حتى لهنايا حنا رسمنا الشكل. دابا خاصنا نبرهنو على ان دي كيوازي لنا دلتا. اذا الشكل رسمناه. دابا خاصنا نبينو ان دي مالو باراليل لدلتا، يعني موازي لدلتا. ما تنساش انك دير ليا واحد لايك تحفيزي للقناه وتابونا معايا الا كنتي اول مره كتشاهد التسكويلات. اذا انطلاقا من الشكل شنو قلنا بان L1 مالو باراليل L2. هادشي اللي عندنا في المعطيات باراليل L3. هادشي كاين في المعطيات. مزيان.
فوالا. وعندنا عاوتاني في المعطيات شنو عندنا؟ بان L2 مالو، هاد L2 مالو بيربونديكولار عمودي، L2 عمودي على المستقيم دي. فوالا. دونك دي غيكون عمودي على L1 وعمودي على L3. إلا كان مزيان دابا حنا لقيناه عمودي على 3. قلنا إذا عندنا شنو؟ عندنا بأن L3 مالو بيربونديكولار على دلتا. ياك هادشي اللي عندنا في المعطيات. فوالا. دونك اش غادي نقولو؟ غنقولو بأن ياش عمودي، إذا عمودي عليه، إذا غادي نقولو بأن دلتا مالو تا هو يكون موازي للمستقيم آتي. تخي بيان. إذا هذه هي الخلاصة ديال اللي بينا. إذا نمشيو للسؤال رقم 14. إذا ما تنساش أنك دير ليا لايك تحفيزي، راه لايك هو اللي كيخليني أنني نزيد لقدام، خاص تعرفوا هادشي. إذا exercice numéro 14. Sur la figure ci-dessus, L est une droite et A un point n'appartient pas à la droite. إذا L هو مستقيم ونقطة A لا تنتمي n'appartient pas à la droite، إذا لا تنتمي إلى المستقيم. D'écrire une méthode pour tracer la perpendiculaire à L qui passe par A en n'utilisant que la règle et le compte. إذا هنايا قالوا لينا خاصنا نديكريو، يعني نقولوا لا ميثود كيفاش يمكن لينا نسمو الباراليل على ال، يعني العمودي والمار من نقطة، باستعمال أ en utilisant que، لا نستعمل إلا المسطرة و كومبا يعني البركار. مزيان. إذا أنا ما عنديش البركار، ولكن غنقول لكم الطريقة. إذا عندنا المستقيم ال وعندنا النقطة، بغينا نرسمو العمودي والمار من على المار من أو العمودي. كيفاش غادي نديرو؟ إذا غادي نحاولو أننا نشدو نرسمو الدائرة ديالنا اللي المركز ديالها هو وعلاش نرسمو الدائرة؟ إذا باش نحدو جوج نقطات على المستقيم ال. إذا غادي نرسمو الدائرة ديالنا باش نحددو هاد جوج ديال النقطات. إذا النقطة هنا، عفوا، إذا باش نحدد هاد النقطة وهاد النقطة، ونعاود عاوتاني نشد البركار ديالي وندير نصف القوس. دابا هي خصنا نرسمو التقاطع ديال النصف الدوائر، ولكن حنا غنرسمو دوائر. غناخدو هاد المسافة هادي خاصها تكون كتساوي المسافة اللي هي باش نرسمو يعني واحد المستقيم مار من نقطتين. إذا غادي ناخدو الدائرة الأولى ونعاود ناخد الدائرة الثانية. نتوما غتاخدو من هاد النقطة، من هنا غترسمو هاد النصف القوس، ومن هنا غترسمو هاد النصف، والتقاطع ديالهم، التقاطع ديال هاد جوج، هاد التقاطع هو اللي غيحدد ليا المستقيم ديالي اللي عمودي على ال. صافي. اذا هذا المستقيم هو العمودي. الطرق اللي درنا شنو درنا؟ اول حاجه غادي نكتبوا هادشي اللي درنا. اذا شنو درنا بريميرمون درنا تراسي اون تراس ولا تراسي ان سيركل. علاش درنا السيركل؟ درنا باش نديتيرمينيو بور ديتيرميني دو بوين سور لا droite L. إذا درناه باش نحددو دو بوين بور ديتيرميني دو بوين سور L. إذا باش نحددو نقطتان دو بوين سور لا droite L. إذا هي أول حاجة دو بوين sur la droite L sur L. إذا حددناه باش نحدو جوج ديال النقاط اللي هما هادو على L. أبري درنا سيكون ديال لي دو سيركل دو ميم سونتر. إذا درنا هنايا تقاطع، يعني لو سيكون entre deux cercles. Séquent
entre deux cercles. دو سيركل. ثاني حاجة، ثالث حاجة، on a tracé la droite qui passe par A. Par A est l'autre point qui passe par A. Par A. إذا اللي كيمر par le point اللي هو هذا تراسيناه وكيكون على بيربونديكولار ل L. باغا اي بيربونديكولار ا L. كنتمنى انكم فهمتوا شي شويه الشرح ديالنا. اذا تبارك الله عليكم وخليتكم على خير، والمزيد من فيديوهات ما عليك الا تابونا معنا وديرنا لايك وتبارطاجي الفيديو مع الزملاء ديالك. خليناكم على خير. سلام وعليكم.